صباح الخير عندكم جوجتي طوالت، كي هيا لاباس؟ الحمد لله. المهم بغيت نشارك معكم يومياتي. alors شوفوني كي راني يومياتي، déjà اللي داخله في اليوميات عارفين يومياتي يا سيداتي. هي هاي طالعه عندي في les biberons، ما نشبعش رقاد. شي الساعة ما عنديش ساعة في chambre، تكون واحد الزوج هكا ولا المهم الزوج هذا وين نتمرقد. لا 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 لا، هاني سكت هاني سكت. تكون الزوج هكا هذا وين نتمرقد. كيما كنتو تشوفوا راه حاطه الباب جهة تما ربوجه partout. هيا دوك نوض نصلي. راني في ساعة ملي كنت نوض نصلي، mais للاسف بنتي راهي غير تبكي، ما قدرتش نرقدها، ما بغاش ترقد. bon ان شاء الله ترقد ونسيي نوض. شيرات حليت الطاقة، غتكون حالتي راه شباب اليوم. راه عندي الحشيش بزاف في ال jardin، مش عارفه كاع وين مش عارفه كاع وين تنقية. وهي جاب الحال. bon بدات le drap تاع بنتي وهادو les produits انا مقارديتهم هنايا parce que الفوق ما نقعدش بزاف، juste في الليل من نرقد نحط des couches تاني باش كلشي نديرها قدامي مبقاش نايضه رايحة. هي شيرت الحاجة الاولى اللي نبدا بها tout le temps كي نوض مرقاد هي بنتي. alors بنتي نقيها، نبدلها قشايتو كلشي نديره، ومن بعد عاد نلها بروحي. Back at it again with the white man. bon ça y est دوشت، غادي نبدل قشي ونصلي. نبي كيما تاع خليجيين دقيق. حليت الطاقة تاع الدوش بشكل الهواء شوية يتبدل كغاية. الحال شباب بزاف اليوم. ماما قيدات واو كورونا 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 كورونا، راني خايفة. bon كومونديت واحد le truc ان شاء الله حتى نحلها ان شاء الله، وراني نوريه لكم، نديرها في فيديو واحد اخر ان شاء الله. وهاد le truc راني نقارع فيه من وين تا من وين تا من وين تا. المهم زعما راني نقارع فيه من وين تا، زعما je dirais ماشي غير كي كومونديته ما عنديش بزاف، mais ça fait bizarre parce que sur le site ما كاتبينش la Chine. Bon bref ما نعرفتش الا نخدم في la Chine و l'emballage ندير en France. المهم on verra bien après. عندكم ربع باش تشوفوا. يبان الحال على ما شباب. الله هذا الحال كي شباب، الشمس عماتني. نروح من بعد نجيب هذاك الصالون تاعي راه لهي نحطه هنايا ونحل parasol على ما نحلها شباب. وقال لك هذا الحال يقلع كورونا. انا الحاجة الوحيدة اللي نبغيها كي نوض الصباح، شو صالو صالو كي نوض كندخل نلقى كوزينه نقية، الله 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 تعجب. Bon، بنتي راهي تبكي، غادي ندير لها الحليب. Déjà انا ما صباح وانا طالعه هاوده كيما لي بنتي الحليب تبكي. D'accord. Avec un chocolat. Hein? Ça? حوجي انا توحشت ديك الحياة تاع كي نوض مركز، ايا نشرب direct القهوة، توحشتها العهد لا توحشتها. هاك خمي في دا وخمي في دا وخمي في دا، يوم تي ضربك كار سيداتي. قولوا لي تاني من انتي بغيتي. ولا الخيمة بغى. وها هو درت لها حليبها، غادي نهودها نعطيها تشرب حليب. ايا بالك نتقهوى برا من عرفت مش عارف ولا قرا هينوض هو يرفد الصالون يحطه وك ماشي ثقيل خفيف زعما. ترى عجبني الجو برا، راه عاجبني عالمي. Pourtant شعري راه مشمخ وكاع، ايا راه يكثر en plus راه يكثر، بصح عاجبني الجو. هذا وين صحت لي الفرصة باش ندير قهيوه، الله الله كيما الناس. روحي خرجي، مانيش نقول لك ما تخرجيش، ما تروحيش مشيت الجوارين يا خلا دار وحدك الكورونا راهي كاينه، يا خلا دار وحدك تجيبي لي كورونا مع الجوارين. قعدي غير هنا بنتي صح. كي راني نبان، كي نبان وحده جاية من العمرة، كنت نصلي، صليت العصر. ايوا راجلي راه بايطون ديال الحشيش تاع ال jardin، كنوريكم. تكون الحشيش كي راه قاوي، تدخل كراعي تدخل. شعري مشمخ، هيا اجي نغسل يدي. بغيتو الروتين، هاديكم الروتين، ما عنديش حاجة spéciale. اليوم نهار راجلي ما يخدمش، ملي نضت انا غير ندور ما درت حتى حاجة، نقيت chambre تي، ايوا تقهويت، ايوا عيطت لشيخي سقسيت عليه، مع شيخي ما يسكنش بعيد عليا، قلت نروح نتقهوى باغي ندير مبسس. قالك قعدوا في الدار ماكله والرقاد، ديروا مبسس سيداتي، ديري معايا المبسس، نبسس بيتي. Bon شيرات، كيما شفتوا راني ندير في المبسس تاعي، جا في خاطري، خاطش علاه الشمس ونهار راه شباب وكاع، شغل نهار تاع مبسس، زعما تاع براج، تاع كيما نعرفو حنايا ناس الشرق كي نموت عليهم، كي يجي الربيع يديروا البراج، مبرجه، كيقول لهم برجه، البراج، نموت عليهم، نبغيهم. Alors انا درت مبسس، زعما الحال كان شباب وكاع وراجلي ما يخدمش اليوم، ايا قلت je profite l'occasion ندير مبسس، يجي mon beau-père، نتقهوى en famille وكاع، ننسو شويه المرض، ننسو شوية الابتلاء اللي رانا فيه، ننسوه شويه، كيف ننسو هكا، بالرغم الواحد ما يليقش واحد يروح ويجي وكاع، ماني عارفه بلي شيخي ما يخرج، يقعد غير في الدار. Alors انا تاني، alors voilà، نتلاقاو، راني عارفه بلي ان شاء الله ما يكون فينا والو ان شاء الله، mais برك هكا نتلايمو، نحضروا شويه. راجلي راه يطون لي في الحشيش برا. شيرات، مبسس تاعي طاب، بغي ندوق، اجي نوريكم، اهو شوفوا. انا مع كاس قهوة يجي علامه. Bon voilà، قهوة تاع العشيه. Bon حنا ماشي عندنا قهوة عشيه، انا ما نفطرش، alors تقدر تقولي عندي قهوة الصباح وقهوة عشية برك. درت شوية كاطو في طبسي ومبسست اللي درته. مع العسل. ايا وكي يجي شيخ ان شاء الله نحطو. انا رايحة مازال باقي ندير l'aspirateur وكاع، parce que الصاله كي راهي ب les jouets ربابج وكنت عارفه الدراري واش داير المقل. طيب كاع قلعه نقي علامة راه مغوفل. النعناع تاعي مسكين غلب عليه الحشيش. هذا النعناع نعناع غلب عليه الحشيش. داير النعناع هنا. عاوتاني النعناع. وي محل حريك بغي نقي وخاف. النعناع تاني هنا. تاني دايرة هنا صغير. شيرات انا كما كتشوفوا انا وجدت في القهوة. انا دايرة هنايا تاع les dosettes تجيني ساهله، درت شوية كاطو شوية مبسس. راني جايبه هذا fruits de mer، cocktail fruits de mer باش ندير بيتزا ان شاء الله ce soir. راني قارعه راجلي كمل كما كتشوفوا، راني مبلعه الباب من الهيل خاطر راهي طوندي في ال jardin، والحجر ضرب لي في الزداجه، خفت تهرس لي، déjà تهرست لي، خفت تهرس لي. يا على ديك راني مبلعه، راني قارعه طوندي ان شاء الله بين القهوة برا. الحالة شباب وكاع on profite. وهذا تاع ال tabouret. كيما راكم تشوفوا mais زعما mousse c'est tout، شي حاجة موس. وهذا housse ينقلع باش نغسل les tout. alors نقدر نبدل له même la couleur، نخدم des housses كي نهود البلاد، نخدم des housses ان شاء الله، ندير des mentions ايوا نخدم des housses. ما بلا ما ان شاء الله تعاود شريت كرسي شباب. تشري كرسي، تشري لي كرسي. Mais زعما la vérité، même la couleur elle est bien. زعما نقدر نقارديها pour le moment، جاي شكلها ولا شوية تاع les défauts et tout، mais c'est pas grave. زعما كنت نكوافي في شعري. عاودي مانيش نهضر معاك، راني نهضر مع mes fans، مع متتبعيني، راني نهضر معاكم. قال لي سمنيني معاه. كنت نكوافي في شعري، اي قال لي راجلي، قال لي قلت له ما تبلاصيليش la coiffeuse. اي قال لي ضربك، قلت له واه. اي قال لي يا روحي، هي خليت كلشي مشعول الفوق وهو نجري. واه سمعتي الحس، راني متقلقه باه نستف فيها مكياجي. انجي مجروحة ما فيها والو. هذا حال بنت عندكم. وحتى قالت لي راكي غير ديري les vidéos معصبة غير الخير، ما كيش قالت لي ما كيش تباني كاع شابه. قلت لها انا بروحي عويد بلا مكياج. هي لا زعما كي نبان لك انا بلا مكياج، كي نبان لك شابه. سمعت تو شابه. قال اليوم ما نرقدش. هيا stop. انا مهم عند راجلي نبان شابه. هاني نوضي، هيا نوضي نوضي انتي. عجبتني شغل maquillée à l'aise وكاع. هذا هو الشكل النهائي la coiffeuse تاعي. du coup هذا الضوء تاعها يتبدل. كيما كنتو تشوفوا فيها قجوره وطابوغي تاعها، الضو ينقص، la lumière تنقص وتزيد.